15 11 مش عارف، او 14 11 يعني كده. ونازلين انا والدكتور رشاد، وربنا ان شاء الله يكرم باذن الله بالصيد الطيب. دعواتكم لينا يا شباب ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. وحرة سوفت. ما شاء الله ما شاء الله. خفاع احلى حاجه ان هو ما شاء الله يدخلوا الكاياك المدار يفك من بقهم. بقول لك احلى حاجه ان هم ما شاء الله يدخلوا الكاياك المدار يفك من بقهم. بيركلي برضه من عند مخي. ما شاء الله. خفاع من الحجم الطيب ما شاء الله. الخفاعة الثانية يا دكتورة حجمها بسم الله ما شاء الله. بس طلع ما شاء الله. حجم محترم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله على الشعري ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. ما شاء الله. بس يا عمي شاري على السوق البيت.